يعني كنا لك مثل هلق مقبلين على شهر فضيل وعلى شهر خير وبركة ورمضان. يعني قبل رمضان، قبل النزوح، والله كنا ما نعرف وين نحط، كيف ايش بدنا نشتري، نتباهى بالاكل اللي بدنا نحطه في رمضان قبل النزوح وقبل الاحتلال وقبل القصف. عندنا بالبلد المعيشة غالية كثير، يعني المواطن ما عنده دخل ولا عنده شغل، المواد الغذائية كلها عم تغلى قدامه، يعني عم تغلى المواد الغذائية، هو دخله باليوم 20 ليرة أو 30 ليرة العميل، هذا هو اللي عم يصير معه. يعني كانت قنينة الزيت ولكم 27 ليرة، صارت قنينة الزيت 45 ليرة بسبب الحرب الروسية الأوكرانية، عرفت هي كيف؟ هلا رخصت شوي، بس رغم كل هالشيء غالي، المواطن ما عنده دخل.